Chikhi. Bon résultat, un premier but. Quel est un peu le sentiment du joueur? الحمد لله يا ربي، وين وفقني ربي بفضل التعاون بيناتنا، وين ماركيت premier but مع شبيبة القبائل، وان شاء الله مازال نزيد نماركي ان شاء الله، والحمد لله على la victoire هذه. Un but contre l'ancienne équipe. هذه اليوم راك لهيه، غدوة هنا، الحمد لله. هذه اليوم راني في JSK اسمها، الحمد لله يا ربي وفقني ربي وين ماركيت ال but هذا contre l'équipe تاعي اللي كنت فيها قبل ما نجي هنا لشبيبة القبائل، وان شاء الله ربي يوفقهم هما ثاني. Après le match nul à domicile contre Biskra, vous avez réussi à rebondir et marquer, remporter 3-0 contre. Oui، الحمد لله، هدرنا وين بعد الماتش هذيك حسبناها شغل défaite، match nul à domicile حسبناها défaite، قلنا ان شاء الله ما نزيدوش نخسروا les points هنا في ستادنا ان شاء الله. Donc l'absence de l'entraîneur, quelques joueurs qui ont chopé le Covid, l'équipe quand même a répondu présent. Normal، هضر معنا l'adjoint شغل هو ولا l'entraîneur كيف كيف، الحمد لله، وين سما شغل الخدمه اللي خدمناها في ستاد طبقناها اليوم، والحمد لله يا ربي، ربي وفقنا. Donc حاجة هذه ما قلقاتكمش قبل الماتش؟ Non، ما قلقتنا ما والو، حبينا نجيبوا له هذا ال match cadeau، الحمد لله يا ربي وفقنا ربي. نروحوا نلعبوا على جال la victoire ان شاء الله، وان شاء الله ربي يوفقنا. يعني بدون هزيمه يعني. الحمد لله، ان شاء الله رانا نتحسنوا ماتش بعد ماتش، ماتش بعد ماتش رانا نتحسنوا، ان شاء الله ال résultat كامل positif ان شاء الله العام الجاي. افراوسن زهير، مدرب مساعد فريق نجم شباب مقرة.